السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا. Comme prévu les 14h كيما وعدتكم، راح ان شاء الله نديرو la tarte d'anniversaire، une tarte d'anniversaire. سلام، مساء الخير شيف، مساء النور. وعليكم السلام، مرحبا بكم. C'est la première. سادية دريسي، مرحبا. وعليكم السلام. كالعادة جماعة، ما نوصيكمش un maximum de partage le live باش يطلع الله والغاشي الكل يستفاد من la recette تاعنا تاع اليوم. On va faire une tarte d'anniversaire à base de pâte à biscuits et une pâte à castel. Castel طلبتوه لي بزاف في قداش من مرة، راح نديروها مع بعضنا اليوم. وفيها une pâte à biscuits et une mousse au chocolat. Une mousse au chocolat différente على تاع آخر مرة. هاي l'équipe، un maximum de partage، un maximum de partage كالعادة كالعادة. شكرا. مساء النور أم محمد يانيس، السلام. نورهان وعليكم السلام. السلام عليكم شباب، ربي يحفظك، الله يبارك فيك. أراهي هان، وعليكم السلام. موني روز، je suis prête chef. حتى انا je suis prêt de تيبسا. على السلامة، مرحبا. هاي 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 maximum de partage. اهلين، مرحبا بكم كامل. كيما راكم؟ كل واحدة تقول لنا مش من ولاية، كل واحد يقول لنا ولا كل واحدة تقول لنا مش من ولاية باش نعرفوا مع من رانا نحكيو. سلام، جات في وقتها ندير العيد الزواجي ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. سلام من خنشلة، مرحبا. Joyeux anniversaire pour ton neveu. Merci تاراس فوزية، بارك الله فيك، الله يبارك فيك، شكرا. ويام، هاي l'équipe، maximum de partage. نبداو ان شاء الله مع بعضنا. نبداو ب la pâte à castel. Pour la pâte à biscuits درتها وجدتها، نسحق une seule feuille ونديرو la mousse chocolat مع بعضنا. اهلين لينا، bonjour. راحي ليلي راحلي. J'attends avec impatience chef des chefs خمس ليلى بوزيد، خمس عليك. Bonjour chef شعيب، bonjour مازي حسينة لا توش لاهو الجي. اني خدم شيف، خلي لي خلي après قالما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش حوالك شيف شعيب؟ لاباس والله في رحمة ربي. سلام من عنابة. J'ai essayé tes recettes، vraiment c'est un délice. ليلي de تيزي، مرحبا ناس تيزي من ام بواقي. سلام de بليده، السلام ناس بليده، ناس تلمسان. هاي زيدوا شوية 1000 personnes ونبداو ان شاء الله. من قسنطينه، Alger d'origine Biskra، mes origines، je suis de Biskra، d'origine de Biskra، عنابة بمورداس، من جيجل المتزوجة في تلمسان، خيار الناس. سلام من الجزائر، سلام. هاي هاي طلعونا le live s'il vous plaît، طلعونا le live، بارك الله فيكم. نبداو ان شاء الله 1000 personnes ونبداو ان شاء الله. قالما من البرج، خيار الناس. انا قسنطينه وجات في وقتها عيد ميلاد امي، ربي يحفظ لك ميمتك ان شاء الله. هاي 900 personnes، 977، 900، 982. هاي هاي زيدوا زيدوا شوية زيدوا شوية زيدوا شوية زيدوا شوية، activez شوية، كونوا ناشطين، نشطوا شوية. 1000، OK très bien. Bon، عندي لهنا une pâte à biscuits. مرحبا بكم كامل كيما راكم، وراح نبداو ان شاء الله le live. عندي لهنا une seule pâte à biscuits، ورقة pâte à biscuits درت فيها 4 بيض، 4 بيض، 120 غرام سكر، 100 غرام فرينه، و20 غرام كاكاو. نعاود، درت 4 بيض. البسكويت غاشي الكل يعرفوا، c'est une pâte génoise normale، donc c'est pas la peine نديرها قدامكم، عفوا. Donc c'est une pâte biscuits ordinaire simple، ما تكملوا traditionnelle، فيها 4 بيض، 120 غرام سكر، 100 غرام فرينه، و20 غرام كاكاو. نخفقوا البيض شوية حتى دير الرغوه، ensuite نصب عليها السكر بالرش، تطلع quand ça devient mousseux، ça double de volume، نحبسها. Entre-temps تكون la farine والكاكاو مغربلين مع بعضهم، نبدا نصب الفارينه، ال mélange تاع الشايح في الشايح، ال mélange تاع النواشف. نصبهم بالرش ونخلطوا بالعقل في اتجاه واحد. نطيبها 180 degrés مده 12 دقيقه، 12 15 دقيقة maximum 12 دقيقه. نعاود، قلنا 4 بيض، 120 غرام سكر، 100 غرام فرينه، 20 غرام كاكاو. نخفق البيض شوية حتى يدير الرغوه بال batteur ولا بال pétrin، نصب عليه السكر بالرش، نخليها حتى ça double de volume. شكرا، merci beaucoup. حتى ça double de volume. Ensuite نكون en parallèle غربلت la farine مع الكاكاو، نبداو نصب النواشف فوق la génoise، نخلطو، نصبو برفق ونخلطو، نصبو بالعقل بالرش، عفوا، نصبو بالرش، نخلطو في اتجاه واحد وبرفق. نطيبوها 180 degrés مدة 12 دقيقة. نحصلوا على ورقة كيما هذه. هذه درتها الصباح. Bon، merci سونا، شكرا. هاي كتبت لكم سونا زان المقادير تاع الورقة تاع البسكويت 30 40. ها هو البلاطو هذا، le plateau هذا 30 sur 40. هذه الكميه دير لكم ورقة واحده، d'accord؟ تقدروا ديروا بها un roulé، تقدروا ديروا بها une bûche، كيما تحبوا نتوما. انا اليوم خيرت ندير 3 feuilles de castel وورقة بسكويت. نروحوا دركا للكاستيل. نسحق انايا في المقادير تاعي ثلاث وراقي، ثلاث اوراق من عجينه الكاستيل. نحتاج فيها 300 غرام سكر عادي، 300 غرام سكر عادي، عفوا، نحتاج فيها 200 غرام سكر عادي، 200 غرام سكر عادي، 200 غرام سكر glace، ملعقة أكل مايزينا، 8 بياض بيض، و300 غرام كاوكاو، كاوكاو محمص كما راكم تشوفوا. نعاود، عندنا 200 غرام سكر عادي، 200 غرام سكر رطب، ملعقة أكل مايزينا، 300 غرام كاوكاو أو noisette أو pistache أو كيما تحبوا نتوما ولا المقادير. أنا هنا بالكاوكاو، احنا في الدار نحبوا الكاوكاو بزاف. Donc بالقشور يكون محمص ومرحي خشن نوعا ما كيما راكم تشوفوا. وعندنا 8 بياض بيض. OK، très bien، c'est bon l'équipe. نعاود لكم une troisième fois. قلنا 200 غرام، 200 غرام سكر عادي، 200 غرام سكر رطب، ملعقة أكل مايزينا أو ملعقة أكل فرينة، سنيوة 40 sur 30، 40 sur 30. هاي السنيوة يا جماعة، هاي السنيوة اللي تتباع في الأسواق 40 sur 30. قلنا 200 غرام سكر عادي، 300 غرام كاوكاو. OK، merci. Voilà, je vais l'épingler. Épingle, très bien. OK. قلنا 200 غرام سكر رطب، سكر عادي، و200 غرام سكر رطب، 300 غرام كاوكاو، ملعقة أكل مايزينا، و8 بياض بيض. أنا من المغرب، كاين شي ترحيب؟ مرحبا بناس المغرب، ناس المروك، مرحبا بكم. Bon، رايحين نبداو. لكم تعيطوا دوك. نحتاجو le pétrin. اول شيء واش راح ندير؟ OK، نبداو ان شاء الله. نحطو بياض البيض تاعنا وحدو، نخفق بياض البيض en neige، كي يطلع en neige نصب له السكر cristallisé، السكر الحرش. Entre-temps اللي هو قاعد يطلع، واش ندير انايا؟ نرحي الكاوكاو، نحط الكاوكاو، نحط له السكر glace، نحط la maïzena، نرحيهم مع بعضهم. هاكي نريمان. C'est bon. شكرا. هذا ثاني. Bon، حطيت في الروبول قلنا الكاوكاو هاكي. عندي هنايا الكاوكاو، la maïzena والسكر glace. لازم تحصلوا عليها بودر. تتحصلوا، je suis en train de préparer la pâte à castell. تتحصلوا على une poudre de cacahuètes كيما راكم شايفين. ترحيهم مليح et de préférence تعاودوا تغربلوهم. دوك نقول لكم علاه تغربلوهم، parce que تلقاو لهنا des grumeaux تاع الكاوكاو باش pour aérer les cacahuètes تاعكم. عطيني الغربال نريمان. لا مش كبير. هذا قريب، هذا تاع السبوله، هذا يجي هكا ولا يجي هكا؟ C'est bon, c'est bon. هاك. Bon، غربلتهم، بصح عاود حطيت كلشي بعدها. ها juste برك pour aérer les cacahuètes تاعكم. كاوكاو بالقشور يكون محمص à 150 degrés pendant 20 minutes. لازم يكون بالقشور ومحمص، ما تحرقوش بزاف. OK، نحطو منا de côté. دوكا نبدا نطلع بياض البيض en neige. كي يطلع بياض البيض en neige تاعنا، كاوكاو بالقشور يا جماعه، كاوكاو بالقشور. حطيت في الروبو تاع الكاوكاو، حطيت la maïzena، الكاوكاو والسكر glace، رحيتهم مع بعضهم حتى تحصلت على la poudre de cacahuètes. Ensuite غربلتهم pour aérer le كاوكاو تاعي، نحطهم de côté. دوكا نطلع بياض البيض تاعنا en نطلع بيض en neige. كي يطلع بياض البيض en neige bien ferme، باش نبدا نصب عليها السكر cristallisé. D'accord، ما تروحوش تصبوا السكر cristallisé من الضربة الاولى. محمص ومرحي ولا محمص وما ترحيوش، parce que ترحيو كلشي بعدا. تقدروا ديروا des amandes، تقدروا ديروا كاوكاو، تقدروا ديروا noisettes، كيما تحبوا نتوما. بصح بالكاوكاو c'est super bon l'équipe. المقادير تاع la recette تاع الوصفة راهم كتبوها في les commentaires، راهم كتبوها. راني j'ai épinglé la recette. Ça va شوية سخانه بالقشور خير يا جماعه، خير بالقشور يجي ابن. Oui, c'est ma maman avec, oui. قرعيج يا خويا. ديروا الملح؟ لا، ما نديروش، انا ما نديرش الملح. Bonjour de la Tunisie. مرحبا ناس تونس. Oui, très bien. Les blancs en neige, ensuite du sucre cristallisé. Bon. راكم تسمعوا فيا؟ تسمعوا فيا انا؟ Bravo l'équipe. Les blancs en neige. ها les blancs bien fermes. يطلعوا les blancs باه نبدا نصب السكر cristallisé. Merci. راني سامع les camarades beaucoup là. السلام عليكم. OK. نتحصلوا على un bec d'oiseau. Voilà, نتحصلوا على un bec d'oiseau وعلى une meringue bien ferme. OK. لازم يغسل les fouets راني ما نسحقو. La maryse الكبيرة راني ما وين هي اللي كيما هكذا جيبيها لي الله يسترك. OK merci. Bon نبدا نصب المواد الجافه، الكاوكاو والنشا وسوي glace en 3 fois، على 3 مرات، ونخلطو في اتجاه واحد وبرفق de haut en bas. Très important انكم تخلطوا بالعقل l'équipe. Vous demandez يا جماعة علاش في رايكم نتوما vous n'avez pas بالك vous n'avez pas remarqué علاش درت deux sortes de sucre, sucre cristallisé et sucre glace. Parce que la pâtisserie en général كاين la pâte à russe وكاين le castel. انا هنا كندير في le castel، مانيش كندير في les russes، parce que لو كان رحت درت كل sucre glace راح يجيني le castel تاعي fondant، وهي ال castel ما يجيش fondant، يجي fondant en même temps croustillant. Je voulais avoir le moelleux et le croustillant parce que sucre glace فيه النشويات يمد لنا le moelleux، وال sucre cristallisé يمد لنا le croustillant. Donc لو كان نروح ندير سكر cristallisé ضربه واحدة حيجيني croustillant ويجيني شوية يابس. لو كان نروح ندير غير sucre glace حيجيني on dirait une génoise، وانا je veux pas avoir ça، انا je veux avoir le moelleux et le croustillant en même temps. Donc c'est pour ça درت deux sortes de sucre en plus de la maïzena. هكذا. Par rapport au russe, le russe c'est sucre glace carrément. Deuxième verset. Et un petit coucou pour les jaloux. Hein. Je vous salue. راني كنقرا في les commentaires تاعكم. ربي يهديكم برك، هذا واش نقول لكم. Je partage, on partage. أنا je partage, ma mère elle partage des recettes avec vous. ومع الاخر نلقى des commentaires يا l'équipe، يعني مع كل احترام، مع احترامي ليكم اللي يحبوني مبينين واللي كرهوني مبينين، mais انا je peux accepter، انا راجل نقدر نحمل، mais ماما راه كبيرة، la méchanceté gratuite. وين وصلت وحده تقول لها وا نخدم خير منك، وحده zéro المقروط تاعك، وحده تقول لي نقصر معاك، وحده قالت لها راني نضحك معاك، راني نقصر معاك، طفله صغيرة ما. المهم je salue merci. يعني là imagine ثاني la tarte d'anniversaire تاع ولد اختي، les commentaires اللي قريتهم على la tarte، نساو la tarte، نساو la tarte. يا ربي يا ربي، je suis de Marseille، vous êtes au top، merci نانو. Bon قلنا هاد الكمية خرج لنا 3 اوراق، 3 وراقي. Donc لهنا واش درت؟ J'ai chemisé les plateaux بال papier، شوية زبدة في الحراف. عندي لهنا une poche، une douille unie، un demi centimètre، ونبدا je poche. L'équipe ما تنساوش بارطاجيو، بارطاجيو le live، بارك الله فيكم. نريمان عطيني la corne الصفراء s'il te plaît. Toujours هذا ربي يهديهم برك، امين يا ربي امين. ميرسي. هاكي نريمان، شكرا. Mon apprenti, mon apprenti, mon assistant personnel. ونبدا je poche ma pâte. نريمان ال four شاعل. OK هاكي حطي الاولى. قلنا هاد الكميات تخرج لكم 3 وراق. هادوك نعطيها لك. ايا ايا طلع ليا. نعطيك تبوشي لي la troisième feuille s'il te plaît. هاي الورقة الثالثة تبوشيها. حطي طيب نريمان بوشي لي ايا s'il te plaît la troisième feuille s'il te plaît. Bon c'est bon l'équipe. واضح. با يديهم العجب الحال. Celui qui n'arrive pas à votre niveau je suis والله العظيم l'équipe, je suis pas contre les critiques. Écoutez, je suis pas contre les critiques parce que j'ai appris à m'améliorer les critiques. Mais كاين نقد وكاين نقد بناء وكاين نقد méchant. Je suis pas contre une personne connaisseur. Remarque, انا نقبل une critique une personne connaissant. Mais une personne لا علاقة بالكاطو ويجي يقول لك la tarte هذيك ماهيش مليحة, c'est pas beau, c'est pas fameux, d'accord, c'est pas hygiénique, c'est pas esthétique, d'accord. Pour une tarte d'anniversaire pour un enfant, je voulais هذوك اللي كنشتو في la tarte d'anniversaire تاع ولدتي، حطيت هذوك les Smarties وحطيت هذوك les chocolats Kinder, je les ai désinfectés, je les ai désinfectés وحطيتهم. يعني je suis conscient. تجي تقول لك وحده، تجي تقول لك وحده ولا plusieurs. كنت تدخلوا les commentaires راني je les ai supprimés parce que تجي تقول لك وحده c'est pas fameux, c'est pas beau, c'est pas digne d'un chef, d'accord. وحده في المقروط تاع ما c'est pas beau، المقروط تاعك ما يعجبش، المقروط تاعك zéro، نخدم خير منك. ايه ماذا بينا يخدموا خير منك. ما عنديش باش كنت tu me critiques par exemple, tu me corriges ولا je te corrige، نتعلموا من بعضنا. صح apprenez s'il vous plaît. يعني je m'adresse les gens هادو اللي يحبوني اللي كاع نقرا في les commentaires تاعهم. العباد هادو apprenez à être diplomate, apprenez à être تكملوا اللفظ تاعكم، رزنوا شويه هضرتكم. On est des humains quand même. انا كي قاعد نبارطاجي avec vous des recettes مانيش سالك. انا كي قاعد روحوا تشوفوا سكاني راني فيها le stress, les commentaires العيد, mais je suis là pour vous et je suis pas obligé de partager des recettes. مانيش سالك عليهم, mais je le fais الربي. اول حاجه ندير فيها de bon cœur، ندير فيها الربي، دعاوي الخير تاعكم اللي قاعدين يوصلوني الحمد لله مستور بهم, d'accord. Mais quand même مش كيما هكذا جماعه. التاخيره هذه راكم كثرتوا بزاف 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 صراحه، وبارك الله. Bon هاتني un torchon انا torchon نسال فيها l'équipe. نبداو ان شاء الله. OK bon هاتي لي انا هذوك تاع الشوكولا. رايحين نبداو. حطيتي لي طيب انا ريمان، حطيتي طيب oui السكر اللي كان هنا هو merci. هاتي la casserole هذيك غسليها لي واتيها لي ريمان. رايحين نبداو يا جماعه، رايحين نبداو ب la mousse au chocolat، رايحين نبداو ب la mousse au chocolat. La mousse au chocolat واش فيها؟ فيها 500 غرام chocolat au lait، chocolat حليب. هاي تبعوا معايا، نعطيكم المقادير تاع. بارطاجيو بارطاجيو l'équipe، بارطاجيو، هاي وصلوها لي 4000. الا كان تحبوني صح وصلوها لي 4000. رانا في 3000، اول مرة 3000، 3000 ماما، 500 vues. الله يبارك. اول مره. Merci beaucoup l'équipe. الا كان تحبوني وصلوها لي 4000 vues. هاي bon، عندي لهنا 500 غرام chocolat au lait، chocolat وجدان 500 غرام. عندي مش هذه اللي كبير عليها، اللي كانت فوق الطابله، اللي كبير عليها، كبير عليها هذه، مش هذه، هذه كبيرة بزاف اللي تحتها. قلنا 500 غرام شوكولا سوداء، عندنا 500 غرام شوكولا حليب، استغفر الله، شوكولا حليب وجدان 500 غرام دايبه au bain-marie. عندنا 120 غرام. اللي كانت فوق الطابله. شتي يا بنتي، طاوه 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 مش bol. L'équipe راكم تسمعوا فيا وتشوفوا فيا؟ انا قالوا لي باللي le live راهو حابس وما راكمش تشوفوا فيا. Est-ce que راكم تسمعوا فيا وتشوفوا فيا مليح؟ S'il vous plaît، بارك الله فيكم. ال four، pardon، la température تاع الكاستيل c'est 160 pendant 20 minutes، 160 درجه لمدة 20 دقيقة. 160 في أي four يا جماعة، four تريسيتي، four gaz، cuisinière، ventilé، راهو يصلح الكاستيل، ما تقلقوش رواحكم. هكذا 160 درجة لمدة 20 دقيقة. Est-ce que راكم تسمعوا فيا ولا واضح؟ OK très bien. قلنا 500 غرام، 500 غرام شوكولا حليب وجدان، عندنا 120 غرام سكر، 40 غرام ماء، 6 صفار بيض. C'est bon. نعاود، 500 غرام شوكولا حليب وجدان، 500 غرام شوكولا حليب وجدان. راكم قريب 4000 vues l'équipe، هاي شوية شوية برك توصلوا 4000 vues. قلنا 500 غرام شوكولا حليب وجدان، عندنا 120 غرام سكر، 40 غرام ماء، و6 صفار بيض. واحدة فيكم تكتب لنا المقادير بارك الله فيكم. قلنا 500 غرام شوكولا حليب وجدان، 120 غرام سكر عادي، 40 غرام ماء، و6 صفار بيض. هاي s'il vous plaît، واحدة فيكم، هاي واحدة فيكم تكتب لنا en commentaire المقادير بارك الله فيكم، شكرا. هاي l'équipe، انا ريمان، نعم. OK très bien، mousse chocolat très bien، merci توليب، توليب عسلامة، واش راكي اختي؟ Ça va؟ عسلامة، مرحبا بك. راني جاي épingler la mousse chocolat. طريقة التحضير، طريقة التحضير c'est bon. نبداو، vous êtes excellente، merci à vous. نبداو ان شاء الله طريقة التحضير تاع la mousse chocolat. ناري ما تنسايش ال four، سامحوني نشوف ال four l'équipe ونجيكم. نبداو طريقة التحضير. نحطو الماء dans une 4000 vues، الماء والسكر. دائما le bol هذا بارك الله فيك. امين ان شاء الله، ان شاء الله. Bon، حطيت في la casserole الماء باذن الله، ان شاء الله. هاي صحة فيها الماء والسكر. راح نطيب الماء هذا والسكر 115 degrés ولا 116 degrés. هذا الماء والسكر راكم شفتوني حطيت الماء هو الاول. La connexion من عندي مليحة يا جماعة، بالك من عندكم. D'accord chef، tu as dépassé les 4000؟ Oui، اول مرة، اول مرة الحمد لله. راكم شفتوني حطيت الماء هو الاول فوق السكر، وهذه ديما قلتها كي تحبوا طيبوا un sirop في درجه حرارة معينة jamais تحطوا السكر هو الاول، تحطوا toujours الماء هو الاول فوق السكر، parce que لو كان تحطوا السكر هو الاول فوق الماء vous allez risquer de faire cristalliser votre sucre في la cuisson بعدا. D'accord، du coup toujours تحطوا الماء هو الاول فوق السكر، هذه الاولى. ثاني حاجة jamais تحركوا هكذا، jamais تخلطوا un sirop، toujours il faut le remuer فوق الغاز هكذا l'équipe. نحطوه فوق الغاز. C'est bon. انا بريكه. نحطو ال sirop تاعنا يطيب 100، 115، 116. هيا. Entre temps, le bol, c'est le pétrin, on va blanchir les jaunes. On va blanchir les jaunes. انا نسيت لكم حاجه اللي كيف la mousse au chocolat، زيدوا 500 غرام قشده سائله. في la recette تاع la mousse au chocolat زيدوا 500 غرام قشده سائله. راني طلعتها à l'avance في frigidaire. Donc la recette واش فيها؟ فيها 500 غرام شوكولا سوداء، فيها 120 غرام سكر عادي، فيها 40 غرام ماء، وفيها 6 صفار بيض، و500 غرام قشده سائله. La marque Opla. Comme على بالكم نخدم toujours انا بال Opla. Bon, on va blanchir les jaunes. زيدوا في المقادير تاع la mousse 500 غرام قشده سائله. انا هادي لازم نقل الاسطورة الحنوني. انا ام نور من سوريا، لاول مرة اتابع كل الحلول الجزائر. اهلا بناس سوريا ومرحبا بك اختي في كل وقت، مرحبا بك معنا بزاف بزاف من سوريا سيدي. هيا من سوريا لا حي. Une fois le sirop تاعنا يطيب لنا à 115 degrés، هو سخون. Bon, le petit filet تاع le test تاع le petit filet و les jaunes تاعكم يبيضوا، صبوا le sirop تاعكم فوق صفار البيض بالعقل. Voilà. خليها تبرد، خليها تبرد حتى خليها تدور حتى تبرد. Le magasin راهو في سان جون فوق la pâtisserie صويلح. لا. بارطاجيو l'équipe، بارطاجيو بارطاجيو، زيدو بارطاجيو. نستناها حتى تبرد، لازم تبرد. هاد la mousse on peut la faire pour une tarte d'anniversaire. نقدروا نحطوها في les verrines، نقدروا نديروا بها un roulé، نقدروا نديروا بها une bûche. Bon, vous n'avez pas répondu, chef. Si je le fais pour l'Aïd, il faut la faire la veille. On peut la faire la veille. Sinon, on peut la faire la matinée. Hein. Et ça se conserve 24 heures, 48 heures au frigo. ديرنا جوزية إن شاء الله. Fleur rose, مرحبا. هنا راني نستنى في la pâte à bombe parce qu'on appelle ça, il suffit نصبو un sirop فوق صفار البيض، on appelle ça un sabayon ولا une pâte à bombe. نستنى في le sabayon تاعي يبرد. L'équipe، les vues هبطوا، طلعوا لنا شويه le live، زيدوا زيدوا زيدوا، partagez partagez. Oui, c'est à Constantine في Saint-Jean pour la pâtisserie صوالح في الزنقه الصغيره هذيك. هيا l'équipe، partage partage، طلع، عاودوا طلعوا لنا ال live، راهو هبط شويه. العجينه تاعي Kenwood، هاي Kenwood، c'est du Kenwood. غير ربي طاحت، غير ربي طاحت. Oui, on peut. Non, on peut pas diminuer le sucre parce qu'on a une bonne quantité de jaune d'œuf. Du coup, هلا واش درنا؟ رانا عقمنا البيض. À 61 ans, j'apprends encore. À 61, 61 ans et j'apprends encore. Merci beaucoup, la nouvelle génération. Merci Douhaya. Merci. الله يبارك بركة. نجيب la crème fraîche. يا ربي طاح لي ال pétrin، طيحات حوزك الحاجة قالت لي هكذا ريبان. شكرا. C'est bon. Hop. اهلا وسهلا، مرحبا. Bon، نعاود لكم بالعقل. عاودوا طلعوا لي le live، عاودوا طلعونا le live، عاودوا طلعونا le live شويه. واش بكم رقدتوا؟ ريمان، la maryse اللي نخدم بها، ريمان، la maryse البيضاء اللي كيما هكا، ها la maryse. هذيك تبع la corne لولا. OK، بسم الله. عندي لهنا، عندي la pâte à bombe بارده، عندي la crème liquide طلعتها en chantilly، la crème fouettée on va dire، عندي الشوكولا دايبه. واش ندير؟ Je prends ma pâte à bombe، نصبها فوق الشوكولا. هاو كلش قدامكم، ها la pâte à bombe كامله نصبها فوق الشوكولا. هاد la mousse يا جماعه تقدروا ديروها pour des verrines، elle est super bonne يا جماعه. هاكي هاكي ونخلط. ونخلط ونخلطو بالعقل. علاش؟ Pour ne pas faire retomber la pâte à bombe. ونخلطو بالعقل، voilà، بالطريقه هذه. قالت لي وحده: est-ce qu'on peut mettre la gélatine؟ Pas la peine, parce que c'est du chocolat au lait. Il y a un peu de cacao, donc c'est pas la peine de rajouter la gélatine. Surtout les de chocolat noir. Même le chocolat au lait, c'est pas la peine de mettre la gélatine. Mais par contre, les de chocolat blanc, هنا لازم ديروا la gélatine. تتحصلوا على une texture très lisse. تحصلوا على une texture، شوفوا معايا كيفاش elle est très très lisse. OK؟ Voilà. واش مازال؟ نصب لها la crème liquide en deux fois. Premier verset، الصبه الاولى هاي مازالت الصبه الاولى، نخلطها بالزربه. علاش؟ Pour détendre mon appareil. نخلط بالزربه. Deuxième versée, نخلطو délicatement. الصبه الثانية هيا بالدارجة نهضر لكم. Pâte à bombe, oui, ولا صبايا. مدام صحتك صحتك. À bientôt ان شاء الله. À la prochaine ان شاء الله. Au revoir. Oui madame, سمحوا لي. نعم madame. Bien sûr, bien sûr, c'est madame. صحتك. لا ما تلاقيناش صحة عيدك. كل عام وانت حية مدام. لا ما تلاقيناش صحة عيدك. مرحبا بك مدام. مرحبا مدام. هلا نكملوا نخلطوا délicatement. Voilà. تتحصلوا على une mousse, vraiment une pâte à bombe. شوفوا la mousse كيفاش تحصلوا عليها, vraiment mousseuse, l'équipe. Je suis en train de faire la mousse au chocolat. Non, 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 c'est pas جماعة بزاف نسمع بزاف عباد يقولوا لي torchon نريمان. ها c'est bon. بزاف l'équipe يقولوا لي est-ce qu'on peut remplacer la crème fraîche par de la poudre de chantilly؟ Non. Parce que la poudre de chantilly, elle, en elle-même, elle est sucrée. Donc, لو كان ديروا la crème fraîche, et de 1, c'est pas la même texture, et de 2, le goût يتبدل, elle sera trop sucrée في le palais تاعكم. D'accord l'équipe؟ Donc, هنايا la recette, elle est très bien équilibrée. Il y a du chocolat, il y a de la crème fraîche, la matière grasse, كاين les jaunes d'œufs, c'est bien équilibré. Donc c'est pas la peine de remplacer la crème fraîche par de la poudre de chantilly. اول حاجة قلت لكم راح تجيكم trop sucrée، ثاني حاجة la texture ما تجيكمش بالعربي. لو كان تروحوا، قالت لي وحده لو كان نحب نبدل القشده السائلة بالكريمه الشانتي، بودره كريمة الشانتي. لو كان تروحوا تبدلوا القشده السائلة بالبودره تاع الشانتي راح تجيكم حلوة بزاف. ثاني حاجة لا كيما la texture. قوام. القوام نتاعها ما يجيكمش نفس الشيء. هنايا راهي كاين كيلو، elle est équilibrée في المذاق، في القوام نتاعها، في كلش. D'accord؟ هذه هي l'équipe. Bon, دوكا راح نديرو le montage. نريمان، un plateau لي un plateau, s'il te plaît. Oui, parfait. Voilà l'équipe, شوفوا الكاستيل كيفاه طاب، هاي la couleur تاعو. ميرسي ناصره، 4014 vues. Non, عندي 20. اعطيه اعطيه. ماما شوفي. نعم. زواخ بصح عنده افكار. اخرجي من ال live تاعي، هاي هاي، اخرجي من ال live تاعي. Bloquée. وحده زواخ بصح تتفرج فيا. خرجتها. خلي le live, bien sûr, bien sûr بلوكيها، حاجة باينه. معليش باش تاكل، هاني كاع نهضر بالعربية l'équipe. نقدر نعوض بياض البيض بعوض من الكريمه؟ Non, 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 لا لا لا، ما نقدروش. شوف سيدي لمنو هذا، شوف سيدي لمنو هذا، j'ai pas compris. OK, bon, deuxième الورقة ثانية نريمان، راح نديرو le plateau. C'est bon نريمان؟ ها هو هذا مليح مليح البلاطو هذا. عطيني un torchon شايح برك, s'il te plaît, torchon شايح نمسح به. شكرا، هات يدك، ميرسي. ربي يهديك، تشوفي واحد تتفرج فيا وتتبع فيا، me pose plusieurs, beaucoup de questions من اللي بدات، وتجي تقول لي زواخ بصح عندك افكار. راح تفرجي t'inquiète. OK نريمان، انا نكسل هي تكسل. Bon, بسم الله، la base الاولى غنحطها كاستيل. راكم تشوفوا، راني نخلي لكم le live, promis l'équipe، ما تخافوش. OK، نحط ma mousse au chocolat. نريمان، عطيني القهوة اللي طايبه، déjà طايبه، و pinceau، ال pinceau هنايا. نحط une bonne quantité de mousse. كاينه كاينه نريمان؟ عطيني شويه، زيدي لها شوية ماء، شوية سكر وهاتيها لي، وصفيها وهاتيها. زيديها، شوفي قيمة كاس ماء، مغرف تاع ماكله سكر، وهاتيها لي نريمان، صفيها وهاتيها. ما فهمتش علاه قالت لك زواخ. كنا نهضروا عليها la méchanceté gratuite. كاين شي من عباد ينوضوا ما فارغين شغل، confinés، ما يخرجوش من الدار، ها. يسمعوا فيك. يسمعوا فيا bien sûr، يجيو les nerfs تاعهم يفرغوهم في العباده، مش غير انايا. شوفي certains d'autres pâtissiers مثلا فني انا ça va، راني كاين d'autres personnes مكسر. نعم، صفيتي؟ c'est bon، عطيني شوية سكر. هاوش هاوي. ها هو، هنا صافي، ندير الملح. اها. سكر. وثاني سكر. هو السكر. Eh bon. Merci. OK، alors deuxième feuille biscuit. عندي لهنايا يا جماعة قهوة طايبه normale، قهوة طايبه تاع ال presse، قهوة طايبه هنايا، طيبتها هنايا الصباح، d'accord. درت لها شوية سكر. Je vais imbiber avec. ما بيها والو، تمشريك وخلا. OK، je vais imbiber الورقة تاع ال biscuit légèrement. وما تكثروش على l'équipe le sirop باش ما تجيكوش الورقة تاعكم مسقيه بزاف. 4600 vues، الله يبارك. هاي لا كان تحبوني وصلوها لي 5000، لا كان تحبوني هاي وصلوها لي 5000، هاي هاي لا كان تحبوني وصلوها لي 5000. اول مره، اول مره، ça fait plaisir، والله ça fait plaisir. Deuxième quantité de mousse. حل الحانوت تبيع ولا راك في دارك؟ راني في الحانوت، راني في ال laboratoire. الحانوت راهو في سان جون، فوق la pâtisserie الصويلح في سان جون. Mousse au chocolat كيما راكم شايفين l'équipe. لا كان تشفيو la dernière fois في la tarte تاع ولد خويا، دخلت عليها des fraises من الداخل ودرت مكسرات، كان عندي des noisettes ولا نشري عليها بالك لوز. هنا ما درت والو، علاه؟ Parce que le castel en lui-même il est croustillant، c'est lui qui va donner la mâche، هو اللي حيمد لنا القرمشه la recette تاعنا. Donc pas la peine de rajouter ni fraises ni fruits ni والو، d'accord؟ Parce que les fruits ça se marie pas مع الكاستيل. كون درت انا غير كاستيل يعني كنت قادر ندير un praliné من الداخل وندير مكسرات. كون درت غير بسكوي كنت قادر ندخل des fruits. كيما البارح قالت لي وحده la tarte تاعك n'est pas fameuse، en plus de ça vous n'auriez pas dû rajouter des fruits avec la tarte، les fruits donc فزدوهم. Je vous dis madame باللي حطي في بالك حاجة باللي tout ce qui est gâteau à base de chocolat، je parle de la pâtisserie، je parle pas des gâteaux orientaux ولا traditionnels، je parle de la pâtisserie، tout ce qui est gâteau à base de chocolat، les fruits يمشيو مع الشوكولا. Bien sûr كاين certains fruits ما يمشيوش مع الشوكولا parce que c'est pas des fruits pour la pâtisserie، mais la fraise، la banane، l'orange، kiwi، la pomme، زيدي ماما سمي لي. Le citron. Citron، هادو كامل ça se marie مع الشوكولا، soit pour farcir soit pour décorer، d'accord؟ En plus de ça، j'avais pas trouvé la fraise في le marché، sinon j'aurais fait la fraise au lieu de la figue، parce que elle m'a commenté عن شو عليها على la figue، قالت لي c'est hors thème la figue، mais normalement les fruits ما يجيوش مع ال tarte. Je vous dis madame باللي si j'avais trouvé la fraise j'aurais mis la fraise parce que c'est une couleur rouge، ça égaye la tarte. Mais حطي bien في بالك باللي tout ce qui هذه معلومة ثاني ليكم نتوما كي ديروا des tartes d'anniversaire à base de chocolat تقدروا تدخلوا عليهم les fruits، ما تخافوش. بصح كون جات une tarte par exemple castell، كيما الكاستيل impossible ندخل على les fruits. C'est pour ça انا ما حشيتش la tarte تاعي ب les fruits ولا مكسرات، parce que كون درت غير castell c'est pas la peine de مكسرات، parce que ال castell en lui-même. Croustillant. كون درت غير بسكوي هنا ندخل les fruits, mais ça dépend le fruit. ماشي تروحوا الدلاع ديروا الدلاع l'équipe، ماشي تروحوا ديروا البطيخ والمرحوم الهندي، non. كاين des fruits يمشي مع الشوكولا. كي نقول لكم tout ce qui chocolat تمشي مع les fruits, on est OK. Bon, قريب 5000. بفضلكم اعطيني كاس ماء ريمان، بيسر كاس ماء بارد، كويس ماء بارد. لا ماشي كوكا. لا كاين اها مش كوكا. الورقة الثالثه، انا j'ai choisi ندير ثلاثه، ندير زوج كاستل، ما نديرش ثلاثه. En fin de compte, j'ai choisi de faire deux feuilles de castelle، من الداخل جينواز ومن التحت ومن الفوق كاستل، باش يكون كاين un équilibre. راكم شايفين تنحى facilement. Bon, واش ندير؟ لكان تشفاو اخر مرة في la tarte d'anniversaire تاع ولد خويا، ما درتش la crème من الفوق، حطيت ورقة من الفوق وتقلتها في الجدار. شكرا، صحتكم. شايفه. الحمد لله. Bon, هنا واش حندير؟ اخر مرة حطيت الورقة كيما هكذا، حط بلاطو نايمة، خلي البلاطو هذاك، حطيت un autre plateau فوقو وتقلت حوايج، حطيتها في الجدار وحطيت فوق البلاطو هذاك حوايج ثقال، d'accord. هنايا راح ندير la crème، بنحط الورقه. علاه؟ Parce que لهنا عندي une feuille de castelle. ال castelle في ال frigidaire à force مع l'humidité قادر ينشف لي. Du coup نحط له une couche خفيفة تاع كريمة باش مع l'humidité تاع ال frigidaire, le froid تاع الفريجيدير، ما ينشفليش. Donc شوفوا واش ندير، نحط une petite couche de crème، حاجة خفيفه. ديري لي بلاصة فريجيدير نريمان، ديري لي بلاصة فريجيدير في الطاج الوسطاني s'il te plaît، فرغيه كامل و ديري لي بلاصه. Voilà. وهاد l'astuce هادي ما نقولها لكم، راني قلتها لكم اخر مره، هاد l'astuce تاع les tartes d'anniversaire اللي تبيتوهم frigidaire, c'est très important, astuce مليحة بزاف. نحط ورقة فوقها normal، نحط un plateau وفي الفريجيدير. هاد البلاطو نخليش هكا، نحط عليه بايط، par exemple بايط تاع طماطم ولا بايط تاع thon, ça dépend، حوايج ثقال، بصح يكون un équilibre، ماشي côté gauche كاين ثقل و côté droite ما كانش ثقل. حاولوا كي تحطوا الحوايج ثقال حطوا يكون كاين un équilibre باش on appelle ça le damage، دامي la tarte تاعك bien هكذا. ها كيف l'équipe؟ قالت لك وحده الشاطره نريمان، ها مشكرو فيك نريمان في فيسبوك. هكذا l'équipe نحطوها في ال frigidaire. C'est bon بلاصه؟ OK، دوك نجي نحطها. هذه هي l'équipe تاعنا la recette تاع اليوم. Bon, طولت عليكم بزاف بزاف، ارجو عاود ارجو توضيح الكلام، ما جي نفهم في كلامك، كلامي واضح. Bravo. Bon l'équipe، هذه هي l'étape الاولى تاع la tarte تاعنا. درنا la pâte à castelle تاعنا، درنا la mousse، درنا le montage، نبيتوها فريجيدير. غدوه ان شاء الله 14 نكملوا la décoration مع بعضنا. Merci pour votre fidélité. Merci pour votre confiance. Merci pour votre amour. تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم، تهلاو surtout في والديكم. نتمنى ان شاء الله ما كنتش ثقيل عليكم وكنت خفيف عليكم. J'espère الوصفة تاع اليوم فهمتوها. هذه la première étape، غدوه ان شاء الله deuxième partie تاع la décoration. نعطيكم rendez-vous à 14 14:30 maximum 14:30 ان شاء الله. لكن قلقت عليكم سامحوني، ماشي قصدي، وحاولوا تفهموني، حاولوا شوية نقصوا لنا الجماعة شوية تشجيع، ماشي شوية تهبطنا ال moral. هذه هي، ما بقى لي غير لكم تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم، تهلاو في والديكم، ونعطيكم rendez-vous ان شاء الله 14. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكثر خيركم جوا بزاف بزاف.